طيب ست نوال مين في وراها؟ الوصوف اكيد يا اهلا وسهلا ابو وديع. بدكم اياها بالموسيقى؟ يعني ابو وديع ما فينا كلنا الا ما نزقف له زقفه كثير كثير كبيره. اهلا وسهلا ما في ميكرو؟ ميكرو عندي ما في حبيبي. لا عم بتاخروا ايه وحيد. لا ولا والميكرو لابو وديع يا ست كيتي، لازم يكون جاهز من قبل بوقت اذا بتريدي. حبيتي بس وين بيتك بالضبط؟ اهلا وسهلا بالجميع وبالجميع اهلا وسهلا حبيبة قلبي، منورين فردا فردا. مرستي على الصيدة على الطيبة على الجماعة الصاير حلو، اللي فاهم شي بعطيه جايزة. حبيبتي منورين بالقلب. بنغني بيحسدوني حبيبتي يا منى. ريت يا ريت ابو وديع اشتقنا لك. وحياتك كرمالي لاني بحبك من القلب. يا في موسيقى ولا ما في؟ اكيد في موسيقى ابو وديع ولا؟ حبيبي وين الزلمه؟ بيحسدوني لما بضحك ويقولوا لي يا بختك يا بختك. ناس كتير حواليك تحبك واقفة جنبك بيحسدوني من بعيد من غير ما حتى يقربوا مني يشوفوني يشوفوا شايل ايه في عيوني لما بضحك. بيحسدوني لما بضحك ويقولوا لي يا بختك اللي هنخسر. ناس كتير حواليك تحبك واقفة جنبك. خلاص ابو وديع قاعدة حدك جيني ما لها كلمتين حلوين؟ جيني بصراحة يعني أحلى عيون بشوفه. حبيبي حبيتي بس وين بيتك بالضبط؟ بعدين بقول لك.